نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سعدنا وشرفنا بمعية الشيخ محمد عثمان فاروقي. لقد نظم لنا حفل اليوم جيد جدا ما شاء الله. كان فيه القراء جيدين، أداؤهم طيب ما شاء الله. الشيخ سعيد الله سعيد والدكتور عمرو الدمريسي وأخوكم العبد الفقير إلى الله عادل الباز والشيخ وسيم عزيزي والشيخ نعمان الشيخ وسيم عزيزي والشيخ عبد السلام عزيزي والشيخ نعمان والشيخ لقمان، وقراء جيدين ما شاء الله جميل. والشيخ محمد عثمان فاروقي في أول الحفل قال للناس للجمهور تعال قريب. الحفل ضج وهاج وماج والحمد لله نجح بفضل هذا الرجل الجميل، بفضله أو بفضل الله أولا، بفضل الله أولا ثم بفضل الشيخ محمد عثمان فاروقي. الحفل نجح ما شاء الله، كان حفل طيب ما شاء الله. نتمنى أن يتكرر هذا الحفل وأن نراه عوامل قادمة إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا بارك الله، شكرا. آمين يا رب، شكرا.